كونان قول يعني هذا هون بابا هدول بيبي يجروا عليهم. بعطيك شيء بيبي صغير شو مالك بيبي هذا الله اكبر. بعطيك شيء بدك بيبي صغير. يضرب غاز بموت عليه. لا شوف يا حجي خلاص. طب شو مسوي؟ ما كانوش لا ادخل هي شوف ايديه الخيط الخيط صغير شوي باب صغير باب صغير باب صغير לא תדלת, אמיר. איפה הוא מתעלם מול 106 שהגיע לפה? شوف كيف بروش دكتور صار دكتور הכל בסדר. הכל בסדר. طيب הכל בסדר. في קנון هون. شو هذول صغار هذول صغار هذول؟ ما قام يخرج على الجيش. استنوا. يعني لو نزلوا صار حجاب הכל בסדר, מה עושים להם? לא עושים להם שום דבר. הכל בסדר. وحياة الله نزلوا نشرب وياه والله هو احنا بتسعنا بعيدين عن الشيش. ايوه انا بعيد عن الزعطه نزلنا عمالنا والله ما جعلنا والله مظلومين. هاي كل الشيش شافونا مسكونا قالوا لنا عوال رايحين قلنا لهم نروح نشرب. أنا مرة كرامة أولادنا حرام عليكم أنتوا أربعة إذا خافش راح صار يفرق الولد بإيديه الله أكبر تتباهوا يعني بهالصور للعالم تتباهوا قدام العالم كله وتعملوا حالكم ديمقراطيين ودولة مش عنصرية موتي تגיד לו يا ساتر ندبوا קונה يا ساتر بديش اطلع بدي اروح. بديش اطلع. خلاص عطيه تقعد بزياده. هو خلف هذا من يطير وقع ليه؟ الولد هذاك. هات الولد هذاك. אסף, יאללה קדימה, תרחיקו אותם, שגות הדש, הוא רוצה לעלות? שיבוא, איזה, חג'י, הלו بدك معنا جاي معنا بياخذهم روح. لا هين يفشل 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 قديما زوز زيدك وشفاز ايش ما تسمعوا لسه ده رقاش خالد استنى هذول اولاد صغار بقى. خالد خالد انا اقول لك خكي صادق خلاص خلاص يا مالك انتوا خلاص انت مين انتوا لا صغار בסדר, תירגע, מדברים איתך. תסבירו שזה לא משנה. הם באים איתנו, והוא יכול לעלות לאוטו, אנחנו לוקחים אותם שהוא יטפל בזה, אין בעיה. لضغط جرح. اقسم بالله روحنا من المدرسة ونزلنا والله روحنا من المدرسة روحنا من المدرسة مش بديش يا زلمه طخني يا زلمه طخني تירגע بديش تירגע אומר לי לא לא משנה לא יברח מקונה את הסיירה حشد علي معنا يلا تعال انا بطلع يلا خلها بيجي اطلع بالسيارة حاج تعمد اوتو عبير
يا تنمي هذه اسكت يلا سا عليك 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 اولادهم والله انت عارف